2017, j'étais appelé pour prendre en main une sélection U20. Tikanouine, il a été nommé comme directeur technique. عيط لي سليم, j'aimerais bien تكون معنا في le staff, نعطيك les U20 et tu seras mon adjoint DTN. ما وقعش العقد وتعطلت الحاله حتى سليم خليو سليم ناد حتى يلقى فريق. سليم ناد عطلوا له باش ما يكونش في la sélection U20 parce que سليم ناد ما يقبلش اشياء اللي تخصك انت, les intérêts تاوعك. اذا ما يقبلش، قال سليم مناد، les intérêts تاوعك تاع هذاك الوقت اللي كان ربما المسؤول انذاك على الاتحاديه الجزائريه لكره القدم. هل هذه القضيه ستبقى بدون réaction تاع الاتحاديه؟ كلام واضح. انا سليم مناد يتكلم على عهده تاع خير الدين زطشي. لا، نتكلم كان en général. Mais هو انا نحلل واش هو يقول. 2017, c'était l'ère تاع، ويعني سليم مناد هنا ثاني يوضح انه ما قبلش، ما قبلوش يكون في هذا المنتخب باختيار من تيكانوين لانه ما يقبلش ما يمشيش. يفرضوا عليه لاعبين تاع البارادو. هذا هو. وهنا ثاني faut une enquête, mais y aura jamais، كيما يقول علي، y aura jamais d'enquête, y aura jamais de suite. يعني المنتخبات السنيه ولا الفئات الشبانيه تاع المنتخبات ماشي شبانيه، من تحت للفوق كاع. من تحت للفوق اصبحت business. من تحت للفوق كاع business. Business. و il viendra un jour وين نقول لك من تحت للفوق، اسمع مليح كلامي، من تحت للفوق كاع.